السلام عليكم، سيتوجد معكم عمو جمال درويش العربي، نوفمبر 2024. توجد من المدينة المنكوبة عين مليلة، بالضبط من أمام مسجد الصحابة. بسم الله ما شاء الله، مسجد ربي يبارك، صرح يعني ما شاء الله. ولا هنا راهم قابلوا en face ليه حيط هذا تاع ثانوية، أقدم ثانوية على مستوى الشرق، ثانوية أحمد منتوري الله يرحمه المجاهد. ها وش يقابلك من هنا حيط وكأنه يعني هاك تشوف، يعني في القرن 21 مازلنا في ال barbelé، وهذيك مديرين سيلان بل تاع بكري هذاك اللي يجرح. معليش عند ولادو sécurité مليحة يعني، بصح رانا في عصر الكاميرا وعصر مانيش عارف عصر السرعة وش اللي هذا وما يكفيش هذا وكاميرات ويا ربي. المشكل وين يا جماعة؟ تقولوا لي يا الشيخ وين راح المشكل؟ ها الدنيا زاهيه بها. ها هو المشكل وين يا جماعة؟ كي الناس اللي تخرج من المسجد بيت الله يعني تبارك الله، وكيف الناس اللي تخرج من الثانوية ثاني الطلبة، واش راح يلقاو في الطريق تاعهم؟ اذا ما لقاوش الشجر جدد مغروسين ومقطوعين كما راهو الحال، الموطوات طالعين هابطين، الحس والغوات والعياط. ها واش يقول الولاد وها واش يقول المصلين كامل. السلام عليكم.